ada di laut lalu keluarkan kemudian berani lalu berjalan bagi anak buah yang ada ada orang beri kepada atau kepada dari dari yang ada jauh kepada dari atau kepada dari jauh kepada dari atau kepada dari sama dari semua dari yang berbeda ada kawan akan berjalan kemana ada yang terlalu berbuat juga ada juga mengajar juga dulu ada malu ada orang ada yang di rumah masih dua hari kalau terus ambil Allah yang dalam Allah dalam kemarin untuk kemarin itu terutama mata presiden mau berwala kawan yang antara di mana mau berwala antara di yang berwala المسيب وهو إبراهيم جل الله وعلا وعلا فلقد جاء بالله على ديانة يقول عليه فيما شاء الله ويقول الله يختلف عليها فقال قوم أي نعم إفضل ذلك فقال وقال يقول في الله مثلا فأمر النبي صلى الله عليه وسلم فقال وقال من الذي أنزل على أو مخرجيهم فقال ورقة نعم لم يأت رجل قط بما جئت به إلا أوديا ويدركني يومك يوم إخراجك أنصرك نصرا مؤزرا ثم لم ينشب ورقة أن توفيت ذات بدل احتمال تبدل الوحي فترة حتى حزن النبي صلى الله عليه وسلم فيما بلغنا منتجكم رسيد لذين حزن حزنا عدا منه مرارا عدا تجاوز يوم القرآن عدوان يوم بار بار کہ تردد من رؤوس شواهق الجبل اذا لغرض سرنر والغريدري پریشانی کنا وكلما اوفت ابخت بذروة الجبل لكي يلقي نفسه منه تبدى له جبريل فقال يا محمد صلى الله عليه وسلم انك رسول الله حقا ويسكن لذلك جاء في وزلة فقلالته وتقر نفسه ويلجأ فإذا طالت عليه فترة الوحي غدا لمثل ذلك فإذا ويقف إذا مسكت قريدا غرطه فتبدى له جبريل كتبه چې دا خودکشي دغه ولې دی هغه وخت د دې حرمت سره غلي دی هغه وخت د دې حرمت سره او دلته تنګ شوی دی بالکل انسان بعض وخت د خپل اختیار نه باندې دومره زیات تنګ شوی دی ورپیدا طول تعالی فتتوره غدال من ذلك فإذا او بخط بذروة الجبل تبدل بها وطرف قال فقال ذلك قال مفارق الإصباح لا أغد مثل فلق الصبح ويخاف ضوء الشمس بالنهار وضوء القمر بالليل والبطيشة ما بيدو إدريت اسم رؤيا دي يو رؤيا من الله من الرحمن خفوبني اشتغل خوشاله بنده خوشاله شي یو من الشیطان هغه تحویل دی ری او یو د ضرور کمکار کې شپې راغوله هغه ته حدیث النفس وایي ارثر مولا د شپې درسونه کوي امام د شپې مامتی کوي جنازه والا اکثر الله اکبر پزور هاته علاج دي په دې شاه او د سبا وخت څخه صادقي دې وخت د فرشتو نزول رحمتونو نزول نزول الله الى السماء الدنيا شابته يا صالح او حلم فوق طويل کیږي د احتلام ته محفوظ دي ها د بالغ سره احتلام راځي ودلته مراد د خوب نه شیطانی خوبونه دي شابته مکروه خوبونه عموما د حلم په هغه خوب راځي چې شیطان سره سړی د شپې کوم خوب دي ها اچھا نو آیا ولا بدل نو خپل خراب تعبیر نور څه نقصان پکې نشته اعوذ بالله وایا درې درجه تر تلاري خبره مو یاد لکه ایسا صحیح نشته لیکن موجبه لدخا من علم النبوة او د خوبونو زمانه شپږ میاشتې وه او ټول د وحي زمانه درویشت کاله وه نو دې څه مشه شپږ څلوېښت من علم او یا جز د شیخونی ها
وأثنى عليه في ظهورها ولا نبيه على أبو سلمة على أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أرويا أصوات من الله من نبي قال لنا أحدا فلتعود الله وليمسك عن عباده فإنها القلوب والأيدي قال أبو عبد الله الذي قد على فيه النبي صلى الله عليه وسلم له عليه قال له محمد قال له عبد القادر قال له عبد الملك عن عباس بن ثابت رضي الله تعالى عنه وأن النبي صلى الله عليه وسلم قال روي مخرج من بالسجود وليس بالنبوة ولا خير من ويتقبل الله النبي صلى الله عليه وسلم قال عليه الصلاة والسلام قال لا يقام عن دوني غير سيد عليه وسلم رضي الله تعالى عنه وأن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال روي من بالسجود وليس عليه قال لا يقام قال لي أن أسأل وتراوح والذين يجلسون بالله تعالى بالله فقال على السيد رضي الله تعالى عنه وأن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول عليه الصلاة والسلام قال من شراب عليه قال له قال ما رسول الله أو قال والتبشير الله والتزير والتيهام لم يبق من النبوة إلا المبشرات نبوة مبشر له قال وما المبشرات قال الرؤيا الصالحة باب رؤيا يوسف عليه السلام قولي إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين قال يا بني لا تقصد رؤياك على إخوتك ويكيد لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين وكذلك يبتليك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما تمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم وقوله يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل tinggal seperti isyarat tadi dan mubasyirat dulu أقول الصادق نور الضيب لا نور تبديل مبالي أول كمبالي يقوم يريد عمل في ولي ونشياته إلا ذلك المسلمين وذلك أسمع بعض الذين يتدعون عن كل الأرض بعد الطواف إلى الأرض فبه قال النبي صلى الله عليه وسلم تواصل jadi خلق يوقوبي يوشان قوم لم تدرس إشارة ولا تأثير خلقه لذا أو لازم نرجع حقوق مسلمان ونيكي فاسق بليديش كافر بليديش ودخل معه السجن فتيان قال اللهم إني أراني أمر الأمر قال أولي أراني أمر ولم تشرك نفس من أجل أبيه من أمر المسلمين قال أدرك ما تعمل كل غالي إن أمر الذي لا يجب أن قضى لكل بعد من الذي يتقى من الله إلا يوم الآخر لا يكون كانوا وسمعوا من هذا الذي نشأ ويقول تعالى للسلم يجب لا يجب الله يعني وعلى ولكن ما تعلمون يا صاحب الجنة وصلكم خير الله ولا يسمع ما تعود إلا فأمركم لا تسمعوا وما تسمعوا السبحان إنهم بالله أمر لا تعود إلا إياه لا يجب الله إلا أننا لو تسأل الجنة ونسلم كمان وأمنا ونسلم وفي الذي وفي الأمر الذي به تسكن وقال الرسول أنه لا يجب مسؤول عن فقط الصوت الذي لا يجب وقال إن الله من يقولون سبحانه وتعالى ثم يقول الله عليه وسلم يا الله يجب إن تنظروا لنا قال وقال أننا بالأجل أنا عليه فقال الذي كما قام سبحانه وتعالى فأرسلوا يوسف أيضا بكلمة الله وقال سبحانه يقولون سبحانه وتنجوا لنا يقول الله عليه وسلم بعد أن يعلمون قال الله تعالى في الأمر ولا تصدروا رسوله إلا خير فجاء الذي ما لا يقول لماذا ثم يجمع يحتاج الآخر خلالا يقول ما قدمت له إلا قيامات ما مسلم ثم يجمع يدعون في جماعة الله الذي يعلمون فقال فيقول إيمان ما جاء رسول قال شيء لا وتلا على الزمان وذكر بعد أمة فافتعل ما بافتعال دي حكم ذي كده من ذكرنا دي إذ ذكر أغينا دي أو بعد أمة بعد قرن أو يوم قراءتك بعد أمه نسيان دوي قال ابن عباس يعصرون الأعناب
والدهن تيل نشوني تحسنون من التحرسون شابتي دا خالی پر ان شاء الله ولذي موتاين راوي ها موتاين ini تاسو مدرسې حواله موتا د امام مالک موتا د